السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد. شكرا لكم بزاف على التعاليق ديالكم، partage و les j'aime. اليوم غادي نبارطاجي معكم واحد الكورنيزه بلديه ناعوره، وغادي نبارطاجي معكم واحد الرويزه صغيرة simple حتى هي. مورا ما عجنت تسنيت واحد 5 دقائق بما شربت العجينة مزيان، ودابا راني كنحرك فيها. هاد الروزه صغيرة الاخوان، simple، عجبتني وزدتها مع ديك البياسه، زدتها مع ديك البياسه الاخوان حيتاش عجبتني بزاف. تقدر ديرها مثلا في كوزينه، ديرها في شي بيت ديال الدراري الصغار ديال الناس، ولا شي دخله ديال الدار، سي دخله ديال الدار دير فيها هاد الرويزه هادي، كتجي مع البوله كتجي زوينة. من بعد ما حركنا العجنت وحركت العجنه، دابا راني خويت فيه جوج البياسات ديالنا. هادي راه simple الاخوان، غادا دوز عليها بيدك تريح على القبص وتخبطها مزيان، صافي هادشي اللي كاين. هاد الكورنيزه اللي كتبغي تحريك مزيان الاخوان، كما كتشوفوا تحكها مزيان بصبعك هكا كما الطريقة اللي كندير، وتجمع القبص باش ملي تخبط البياسه ما يخرج. ضروري الاخوان تحكها مزيان حيت هادي بلديه كتبغي الحكان والخبيط مزيان. من بعد ما حكيتها مزيان وجمعت القبص ديالنا، راه كنخبط فيها دابا مزيان. والاخوان واحد القضية مهمة، ضروري ديروا الريكله، هاد البياس الطويل ضروري الريكله باش ما تجيش البياسه عوجه. الا جات البياسه عوجه راه غادي تشكى من المعلميه اللي كتلصقها، من يحطها على الحيط راه غادي تجي كتلعب، غتجي عوجه. من بعد ما حكيناها وقاديناها على مع الريكله، دابا غادي دير ال filasse، القياس ديالها، ال filasse يكون محلول مزيان، ترح القبص، تحطها ال filasse وترحيه مع القبص، تحكيه مزيان وتجمعي بيدك هكا كما كندير انا، كندير صبعي في داك الجنب، ملي كنسالي كنعاود نحكو كنرجع هذاك القبص اللي كررتو في الجنب هكايا. حتى ال cercle حتى هي غنديرو ليه واحد شوية، شي حاجة قليله ماشي بزاف، حتى بياسه صغيرة عجبتني وبغيت نبارطاجيها معكم، وغادي تعجبكم بزاف من بعد ما غتشوفوها هكايا. دابا غادي ندوزو الراقليط على الاخوان بحال هكايا باش نفينيو هذاك القبص اللي خارج، تنقى الجلدة باش ملي تبغي تخرطها في الاخر ما تلقاش في هذاك الزول بزاف، تلقاها شوية، تلقى هذيك العجينة الاخرى اللي درتيها. وغادي ننزلو القبص الاخوان من بعد. صافي دابا العجينة راه بدات كتشرب، حيت المرة الاولى الاخوان علاش كنهزها بالسطله كتكون باقا جارية، في المرحلة الاخيرة كتبدا تشرب، كتولي عاقده، كتولي بحال العجينة مثلا. وبالنسبة للاخوان الناس اللي كتقول لي دير ليغات ودير داكشي، راه اخوان هاد القبص راه بحالو بحال العجينة ديال الخبز، راه ما كيأثرش على اليدين نهائيا، ماشي بحال السيمه الكحله ولا السيمه البيضاء، هذوك كيأثروا على اليدين، اما هذا راه عادي ما كيأثرش كاع على اليدين. احنا الاخوان كنسرحوا القبص، ضروري تعمرها niveau على الجلدة، ما تزيد ما تنقص، الا نقصتي راه غادي تهرس بالزربه، الا قويتي بزاف راه غادي ملي يبغي يحط على الحيط راه غادي تولي تلعب عاوتاني وتولي خارجه. اي بياسه عطانك ال niveau ديال الجلدة، ضروري ال niveau ديال الجلدة، وتسرح القبص مزيان، حكا بيدك، تسرح يدك في الاخر، تكرط يديك، تكون موجد حداك المنشار، بتجي تمنشيره زوينة ما تعطلش، دير شوية الغابرة تمسح يديك باش ما يطيح، ما يبقاش يتزبق لك المنشار الاخوان. ها نتوما الاخوان منشر الرويز ديالنا، منشر كرينيزا. ها نتوما الاخوان عطونا الراي ديالكم في commentaire كيفاش جاتكم هاد البياسه ديالنا عورة الاخوان، راه زوينة بزاف. من بعد ما منشرنا دابا غادي ندوزو المرحلة الاخيرة هي ديال التكراط، غنقيو الدنيا. ها هي الرويزه الاخوان تاهي راه عطينا حقها، كنكرطوها تاهي مزيان، نقادوها جنيبات الاخوان باش تكون الدنيا نقية. الريقله تكرط، حيت لا كرم فيها هاد الريقله اخوان، لا كرم فيها القبص صعيب باش تحيدي، تولى داخل لك الرقطه في يدك. اللهم من الاحسن الريقله سبقه هي الاولى قبل ما يكرم فيها القبص. ها نتوما الاخوان راهي كرينيزه راه كتنقى، غادي نتسنى مني غادي نقاو داكشي، راه غادي نتسنى واحد 10 دقائق ضروري عاد نحيد الكورنيزه الا كانت العجينة محركة مزيان. واخا تشوفوني في الفيديو حيدت بالزربه في البلاصة، ولكن راني تسنيت واحد 10 دقائق. ها نتوما الاخوان. الرويزه ديالنا راهي هادي. كي جاتكم الاخوان simple صغيرة محيطقه زوينة. دابا غادي ندوزو للكورنيزه الاخوان، راهي هادي. وخلوا لنا الاراء ديالكم، وشكرا على التفاعل ديالكم وال partage، كنشكركم من القلب. وتسناو ديما الجديد، راه ديما غادي نلوح لكم الجديد الاخوان، تبعونا. راه عندي قناة في كاع مواقع التواصل الاجتماعي. هانتوما الاخوان مرحبا بكم. هادي الكورنيزه الاخوان راه زوينة بزاف ومطلوبه، الناس كديرها بالجهد.